داكشي اللي كان موجود، لا كانت الحمراء اللي كان، المهم الفلفله راها مزيانه حتى هي كنقطعوها هكا صغيرة. عندي الثوم، درت جوج فصوص ديال الثوم صغار، جوج حبات ديال المطيشه تا هما مقطعاهم هكا صغيرة. عندي واحد البصله صغيرة كنشلضوها هكا رقيقه، وقزبر ومعدنوس. بالنسبة للتوابل كندير انا في العدس كندير معلقه ديال الكمون، معلقه صغيرة، معلقه صغيرة ديال الخرقوم والابزار، سكينجبير والملح تيبقى حسب الذوق. بالنسبة للعدس كل وحده غادي دير الكمية اللي تناسبها. هنا هو غسلته من قبل. بالنسبة ليا انا كنعبر بهذا الكاس ديال اتاي، كندير كاس لكل شخص، يعني على حساب الاشخاص اللي كاينين في الدار. انا هذا هو العبار ديالي اللي كندير وكتجي الكمية هي هذيك. نبداو على بركة الله.